سالوني كي كنت صغير مرة وانا عمري 7 سنين هكاكا، قالوا لي: شنو تحب تولي؟ لا قلت لهم لا نحب نولي طبيب لا ingénieur لا حتى شيء، قلت لهم نحب نولي غني. ووقتها بديت كل شيء. كي عمري هكاكا 19 سنين، في ال génération نتاعي وقتها، ما نعرفش انتم كان حضرتوا عليها ولا، كانوا فما كل les cartes Pokémon و Digimon ذوكم، بابا عملهم وقتها. وقتها انا كنت نمشي للمعمل نسرق له الكوارت ونمشي نبيعهم وحدي، وبديت نلم في الفلوس وقتها وانا صغير. بالطبيعة نفحة وتعديت فيسع فيسع في même pas. اما كنت قراي برشا كي كنت صغير، خاصة في ال période تاع ال collège. كنت كيما العباد الكل حاطط في مخي انها القراية هي باش توصلني لكل شيء، ويمكن راهو القراية توصل لكل شيء، اما ال parcours نتاعي اللي تعديت به انا personnellement ما كانش هكاكا. قعدت نقرا في ال collège، عديت ال concours عام neuvième année، خاطر حبيت ندخل كيفكم لل lycée pilote، اما ما تعديتش ال lycée pilote. جبت 15 حاجة وقتها و score عامتها ما يكفيش، donc مشيت lycée normal وقريت بحذاكم، قريت في rue de Marseille العام الاول. قريت العام الاول برك غادي، وبعد نقلت المنزه وقعدت وبديت من عام لعام. اخر عام في ال neuvième année قبل ما نتعدى lycée، في ال moyenne نتاع العام مش في ال concours، جبت يظهر لي 16 17 حاجة كيما كي. ومن بعد العام الاولاني في ال lycée جبت يظهر لي 14، والعام الثاني 13، وبعد 12. حصيلو ومشي ونتبع في l'asymptote اللوطانيه حتى كشيلين. في الاخر جات période تاع الباك، عديت ال bac tunisien وال bac français، خذيتهم الزوز. وبعد ايش باش نعمل؟ ما كنتش نعرف شنو نحب نعمل بالضبط. هيا قلت نتعدى peut-être نعمل cycle ingénieur، نعمل formation، نعمل licence، نعمل حكايه، مازلت ما نعرفش وقتها. entre-temps بديت نخمم في الخدمه. صيفية الباك نتاعي مشيت عملت stage في شركه، عطاوني اكثر خدمة ترد العبد ما عادش عنده مخ. حطوني في بيت، خاطر après tout niveau bac انا وقتها، ما لاني قاري في fac لا حتى شيء، ماشي نعمل في stage في شركه، اش باش يعطيوني؟ حطوني في بيت ما فيهاش حتى شباك، كلها archives وقتها. والشركة هذيك كي عملت انا مع الباك نتاعي 2010 وقتها، كي عملت فيها stage نتاعي وقتها، عندهم 9 سنين ما نظموش ال archives نتاعهم. عديت شهر جويليا في بيت مسكره، نهار كامل وانا ناخذ في الاوراق والفاتورات والحكايات ونقص ونحط في les intercalaires ونحط في الواحد. حصيلو نهار من نهارات صارت فازة وقت قريب بنكمل ال stage، قمت الصباح مشيت للشركه، جبت كرسيه، قعدت، حليت ال intercalaire، جبت الاوراق، بديت نقص ونركب ونقص ونركب ونقص ونركب، خدمة طويله. في الاخر كي كملت انسخ روحي كملت، وانا فقت منه نلقى روحي مازلت كي بديت وانا رقدت ملي وصلت للبيرو. وقتها كانت اخر مرة في حياتي خدمت عند شكون، من وقتها بطلت. à partir de là ساعة نبداو في ال cycle نتاع القراية من الاول. مشيت لل INSAT من الاول، عديت جمعتين في ال INSAT وبعد هربت بجلدي من ال INSAT، ما قعدتش غادي. وبعد جربت l'ESTI، قلت بكشي انا مانيش نتاع برشا محريث وكل شيء، نمشي fac عادية معناها كل شيء كيف كيف، ما عجبتنيش. اخر تجربه وهي ال fac اللي قعدت فيها par la suite، مشيت ل Tunis Business School. عجبتني ال fac على الاخر خاطر نجم نغيب وقت اللي نحب، donc le fait اللي عطتني وقت فراغ ال fac هذيك، نجمت نبدا نخمم في l'entrepreneuriat وفي بعض المشاريع. في l'époque هذيك ما عنديش فلوس، مازلت ما عندي حتى شيء، كنت نبيع ونشري في التليفونات باش نخرج مصروفي. donc شو عملت؟ جاني نهار من نهارات صاحبي قال لي راهو فما concours عملته درشكون وقتها اسمه Startup Weekend، نعرفش كان تسمعوا به ولا. هاي قلت له هاي نمشيو Startup Weekend. مشينا عملنا groupe. هو شنو هذا؟ concours يلموا فيه à peu près هكاك 100 étudiants، يحطوهم معناها يقسموهم في 10 groupes، كل groupe لازم يخرج فكرة وبعد 3 ايام يقدمها قدام jury نتاع des investisseurs و des hommes d'affaires وكل شيء. وهما من بعد يختاروا انا هو ال projet اللي يربح. هاي قلت له وقت عمري 19 سنه، مازلت ما عنديش حتى فكرة على l'entrepreneuriat في حد ذاته. مشينا عملنا فكرة نتاع livraison à domicile تقريبا، حاجة كيما كيف l'époque هذيك، خدمنا عليها وجينا الثانيين وقتها. donc قلت bon، apparemment عندي ال potentiel اني نكون عندي افكار باهيه. هو s'est avéré par la suite اللي مش ما عنديش potentiel افكار باهيه، juste عندي ال potentiel باش نعمل des présentations باهيه، mais وقتها مازلت ما شلقتش. donc انا خرجت من غادي وجاني صاحبي واحد اخر، قال لي انت وليت تفهم لها على توا entrepreneuriat وكل شيء، وجاي ثاني وكل على حد مخنا وقتها. قال لي اسمعني، انا قاعد ننظم في concert باش تعمل في وقتها في سكره في الفيتا توب كلوب. قال لي اخدم معايا، انا هاكا عليا ب les artistes وكل شيء، وانت دبر لي sponsoring. sponsoring ما نعرفش حتى اش معناها وقتها. قلت له باهي، d'accord. وبشوي بشوي نعمل في des recherches، عملت dossier كل شيء، بديت طبعت dossier وبديت نسيسي من sponsor ل sponsor. يا اخي شنو صار؟ صارت وقتها المظاهرات نتاع القصبه، donc الحكاية عمرها ما صارت وبطلت. يقول قايل وقتها كل شيء déjà وفى وحتى شيء ما بدا وكل شيء déjà وفى. mais هو بيدو نفس العبد جا قال لي: ايه خليل، علاش ما نحلوش شركة انا وياك؟ قلت له الشركة نتاع شنو؟ قال لي هيا نعملوا شركة تعمل l'événement. هيا قلت له. العباد الحاجة اللي ما تعرفهاش انه باش تحل شركة مليون يكفيك، نجم بمليون تحل شركه، والشركة الاولى نتاعنا حليناها بمليون. و à partir de là بدينا نخدموا في l'événement. اما تعديتش الامور كما حبيت جمله. انا وياه دوما ما حلينا قاعدين نحلوا في الشركة وساقينا حفيت واحنا ماشيين جايين على وقت l'API، في بالنا نحسبوا حصيل ونطيشوا في les chiffres هكاكا، الشهر الاول باش نربحوا 40 مليون، الشهر الثاني باش نربحوا 70 مليون. في بالنا اللي احنا برك عندنا الافكار وقتها. حصيلو لمدة العام الاولاني نتاع الخدمه، à peu près العام الاول، 9 شهور الاولانيين، شعر اللي فلسنا 10 مرات، حاجة كيما كي، حتى كشيرين فهمنا les rouages نتاع الخدمه، comment ça se passe réellement. la théorie خاطر حاجه، mais en réalité c'est complètement autre chose، خاصة في تونس كل شيء différent من اللي تصوروه. و justement هذيك هي اللي انا وقتها بديت نجبد في روحي من القراية بشوي بشوي، خاطر j'ai constaté اللي malgré اللي نقرا فيه الكل في ال business، il n'a aucun rapport مع la réalité des choses. اللي قريو فيه فينا انه كل شيء dans des conditions normales avec une éthique نتاع عباد عاديه، معناها العباد اللي موجودين في الكتب نتاع القراية عباد اصحاب مبادئ. في الحقيقة ليه؟ في الحقيقة ليه؟ في الحقيقة وحاجه عاديه، معناها كي جيت نخمم فيها من بعد، فما برشا عباد من الاول كي كنت مانيش فاهم لها شيء قلبوني برشا عباد، وبرشا عباد عداو عليا. من بعد كي نجي نشوف نقول الانسان هذايا عنده عائله، عنده صغار ويحب يوكلهم، شنو انا نعني له؟ بالنسبة لي هو حتى شيء. donc باش يطيحني انا باش نجم يعيش عائلته، c'est tout à fait normal. وبديت وبعد بشوي بشوية بديت حليت الشركة الثانيه. وبعد عام بالضبط، en 2013، قلت طيب اخر مرة نعاود نعمل expérience تاع Startup Weekend، خاطر جيت الثاني المرة الاولى، قلت بكشي المرة ذي تخطف ولا ما تخطفش. وقت Startup Esprit 2013 في مارس جيت الاول المرة ذي. وعاودت juste بعدها بجمعتين Startup Weekend نتاع توزر، وعاودت جيت الاول مرة اخرى. et à partir de là كل شيء يصير، على خاطر لمدة العامين اللي قعدت نجم نقولوا نطايح فيهم باش نجمت نقف على ساقية، خدمت حاجة اللي ما كنتش أنا فايق بها، خدمت على ال charisme نتاعي، عملت لروحي اسم من غير ما نشلق. ولاو العباد يعيطوا لي باش نعمل des conférences، ولاو العباد يعيطوا لي باش نقري عباد، ولاو العباد يعيطوا لي على ال consulting، على برشا حاجات. هذه انا مش لقت بها كان من بعد خدمتها لروحي من غير ماني شالق، plus ou moins شطر شوية بالخدمة وبرشا بالتطوع، بال bénévolat، نقول لهم هيا عندك حكاية تنعاونك، اجا تنعاونك، اجا تنعاونك، حتى لين عرفت بروحي في ال milieu نتاعي. et par la suite جات 2014 الشركة الثالثه، ومن بعد الرابعه، و peut-être السنة 2015 الخامسه، الله اعلم. et c'était comme ça اللي. Quelques mois التالي قلت انا ما عادش باش نقرا، فديت. نتفكر روحي كي كنت في lycée قالوا لي انا القراية توصل كل شيء. تنجم تقول الشلة اللي ديما نقعد معها وليت actuellement فيها ستة ingénieur ات à peu près، ومانيش حاسس انهم actuellement معناها حسيتهم عملوا برشا des efforts، حسيتهم قراو برشا باش يوصلوا غادي، ولكن ماهمش يخلصوا في حاجة intéressante جملة في الاخر. Alors que انا بطلت اما نخلص خير برشا. وذاك علاش قلت la décision تاعي يمكن ماهيش صحيحه sur le plan social، mais انا وصلت لل but اللي حبيت نعمله ملي انا صغير. Et ça, je ne le regrette pas. وذيك اهم حاجه. Donc quand je m'adresse à vous، انا زاد في ال lycée كنت نسخايل اللي اعز مستقبل ممكن انه واحد يولي ingénieur ولا طبيب ولا je sais pas. Mon avis personnel و strictement personnel، نجم نكون غلط، ان اعز حاجة تنجموا تعملوها هي اكثر حاجة تحبوها انتوما. كان انتوما بالحق تحبوا توليو طب وليو طب، كان تحبوا توليو des ingénieurs وليو des ingénieurs، كان تحبوا توليو تتلهيو بالبني ولا حتى ب les jardins ولا اي خدمة تعجبكم انتوما، الخدمة ذيك هي اللي لازمكم تعملوها، خاطر il n'y a pas moyen de réussir في خدمة كان الخدمة ذيك ne vous passionne pas. تنفحه تطير فيسع فيسع، والفلوس صدقوني c'est bien d'en avoir، mais في وسط الخدمة ماهيش motivation جمله، توهق. فمش حتى حد ينجم يعمل حاجة يكرهها على الاخر juste يقول خاطر ميسالش باش تربحني فلوس. تعملها مرة ولا زوز ومن بعد impossible كان مخك يقبل يعملها، تتعب. Et donc c'est pour cette raison que je vous encourage à suivre شنو عندكم في قلبكم. Vous n'aurez qu'une chance في حياتكم، vous n'aurez pas toujours cet âge، وما كمش باش تقعدوا صغار حياتكم الكل. وال jeunesse اللي تنجموا تراتيوها على خاطر عملتوا حاجة اللي انتم ما تحبوهاش وسمعتوا عباد اخرين قالوا لكم اعملوها، نجموا تندموا عليهم بعد كي تكبروا. ال période نتاع الصغر نتاعكم عمرها ما باش تتعاود. Donc je vous ordonne d'en profiter au maximum. Et je vous remercie pour votre attention.